صباح الخير عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير. الله يرحم الأموات كلهم اللي ماتوا، الله يصبر العائلات ديالهم. أنا فقط خرجت بهذا الفيديو هذا، بغيت نقول أنه هذه حرب على البشر، هذه ماشي فقط زلازل عادية، ماشي فيضانات عادية، ماشي فيروسات عادية، هذه حرب من نوع آخر. فالبشرية خصها تستعد لها، وباش الاستعداد يكون ماشي بالخوف، لأنهم هما تلعبوا على طاقة الخوف. أنا فاش نفيق وتلقى الفيديوهات منتشرة والصور ديال الحداد وستوريات ديال الناس اش تيقولوا، تنحس بواحد طاقة سلبية بزاف. فرجاء اللي وقع وقع، وفاش غادي نحاربوهم حتى حنا نحاربوهم نكونوا متحدين مع بعضياتنا ونحيدوا هذيك طاقة الخوف، لأنه تبارك الله شحال واحد في المغرب والجالية والناس اللي يعني الناس اللي تيعاونوا المغرب والناس اللي متحدين مع المغرب، شحال ديال الطاقة السلبية، شحال ديال الخوف، شحال ديال الهضرة كل صباح على الموتى، على الزلزال. yes الناس ماتوا الله يرحمهم، خسارات مادية نفسية. yes باش غادي غنتعاونوا نشوفوا لهذوك الاطفال اللي كانوا في هذاك الشيء اللي وقع. الاطفال ما بغيناش حنا نكبروا واحد طاقة الخوف. كيفاش هاد الاطفال هادو غادي يبداو حياتهم؟ التعاون اللي خصو يكون هو الناس، الاطباء النفسانيين، الناس اللي في الوعي، الناس اللي في علم الطاقة، هما اللي غيتجندوا باش يعاونوا هاد الاطفال، لانه هذيك الصدمة عمرهم في حياتهم ما غادي ينساوها. فرجاء الناس اللي في مجال علم النفس، اللي في مجال الوعي، لا كان عندهم شي وقيت، لا كانوا قادرين انهم يتكلموا اولا مع الاطفال، ولكن مع الناس كلهم اللي كانوا في هذيك الصدمة، الناس اللي فقدوا العائلة ديالهم، الناس اللي كانوا في هذيك اللحظة، هما اللي خصهم لانه اللي جاع غادي ياكل، اللي برد غادي يتغطى، ولكن المهم النفسية ديال الداخل. الناس واحدة واقف معاك تيهضر معاك، ولكن ما عارفينش شنو تيفكر، ما عارفينش الضغوطات والصدمه اللي كاينه للداخل. فرجاء الناس اللي في الوعي، الناس اللي في اطباء نفسانيين، يمشيو يهضروا مع هاد الوليدات. اول حاجة الوليدات، لانه الناس كلهم مصدومين، ولكن نركزوا على الوليدات، يهضروا معاهم، يحاولوا انهم يخرجوهم من هاد الصدمة. حنا بغينا نحاربوهم بواحد حنا حرب باردة، انه ما ياثروش علينا، انه وليداتنا يكبروا وانه ما عندهم حتى شي سلوك نفسي ياثر عليهم في حياتهم. ف العوين اللي غادي ديروه هو العوين ديال الحالة النفسية ديال الناس، ماشي ديال الماكلة، ماشي ديال الغطاء، ماشي ديال الهضرة. خاص الواحد يكون العمل يكون فعلي، والنفسية ديال الوليدات. وعاد الا كان ممكن انه يهضروا حتى مع الناس الكبار اللي كانوا في هذيك الواقعة، لانه النفسية هي اللي تتاثر من بعد. وحنا بغينا نكونوا حنا لان كاينه قوى الظلام وقوى النور. القوى ديال النور حتى هي غتغلب بالاساليب ديالها، هما عندهم اساليبهم وحنا عندنا اساليبنا. فهذا الشيء اللي خص الناس يفكروا فيه، ما يفكروش نعطيهم باش ياكلوا، نعطيهم، نفكروا حتى من الناحية ديال النفسية ديال الناس. والحرب هي مازال كاينه، حرب من نوع اخر، الواحد يتجند لها، فيروسات جاية، زلازل جاية مفتعله، وليست كيف تظن الناس انها من عند الله. الله ما تيبغيش الضرر لعباده، ولكن كاينه حرب اخرى. الامان هو امان الداخل ديالنا، اللي غادي ناخذوا العبرة من هادشي اللي واقع دابا، واننا. يكون عندنا الامان ناخذوه من الداخل ديالنا، نتعلموا من هذا الشيء اللي واقع من 2020. اشنو واقع؟ نزيدو نتعلموا. الناس وعاو، ولكن خاص ناس وحدين اخرين اللي ما فاهمينش وما عارفينش وغاديين فقط انه الزلازل من عند الله، ان الفيضانات من عند الله، انه الفيروس من عند الله. لا، كاين اشياء اخرى تحت الطبلة والناس ما عارفينهاش. فرجاء دخلوا لانفسكم، وعاو، وفقط سولوا علاش هادشي توقع، علاش هادشي وقع، وهادشي غادي تتزايد، لانه كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. ف نتعلموا اننا ندخلوا الداخل ديالنا، هذاك هو الامان، ماشي غادي تهرب ولا، لانه كاينين الناس اللي هربوا وماتوا في حوايج اخرين. فنتعلموا اننا نتصلوا بالمصدر وانه نحاربوهم باشياء ديالنا حنا، ودائما النور تيغلب على الظلام. الله يرحم الاموات ويصبر العائلات ديالهم. وكيف تنقول، خص الناس يفكروا في النفسية، والناس اللي بعاد على داكشي وتيفيقوا الصباح وتبداو في الاخبار وتبداو يهضروا على هادشي قدام وليداتهم، رجاء بعدوا الوليدات من هادشي، لانه هادشي تاثر عليهم. هما ما تيهضروش ولكن داكشي الداخل ديالهم. فبعدوا الاشياء السلبية وهادوك ال profile ديال الناس بزاف، رجاء الناس اللي يقدروا يحيدوهم يحيدوهم، لانه جايبين واحد الطاقة سلبية كبيرة من المغرب، وحنا ما بغيناش طاقة سلبية، حنا بغينا نكونوا قويين وبغينا الطاقة الايجابية. هكذا غتغلبوا عليهم، ماشي غتغلبوا عليهم فقط بالهضره وفي الشعارات وفي الحداد، لا، غنتغلبوا عليهم بالقوة، اننا حنا قويين عليهم. شكرا لكم ومع السلامة.